يا صباح الفل، يا صباح العسل، يا صباح الهنا، يا صباح الجمال، يا صباح الدلال، يا صباح كل حاجة حلوة طيبة على قلوبكم. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قبل اي حاجة بس نصلي على سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام ونقول لكم كل سنة وانتم طيبين، وهلت روايح رمضان تعود عليكم وعلى اولادكم وعلى حبايبكم بالخير والسلامة واليمن والبركات يا رب، ويبلغكم شعبان الباقي من شعبان، ويبلغكم رمضان، ويبلغكم كل الايام الحلوه. هي محموده انت داخله علينا الدخله دي كده ليه؟ دخلت نشاط بقى وحيويه. امي بقى تشطر انت وهي. احنا بنعمل ايه دلوقتي؟ طبعا انا وريتكم الفيديو اللي فات الشغل اللي احنا بنعمله في المطبخ بقى، والتعديلات اللي في المطبخ، عشان بقى ايه؟ رمضان كل سنه وانتم طيبين. وطبعا المطبخ كله متطرب وكله بقى ايه؟ الشقه كلها زي ما وريتها لكم كده الفيديو اللي فات، تمام؟ وهنوريها لكم برده تاني دلوقتي عشان تشوفوا المعركه اللي احنا فيها. طيب انا بنعمل ايه دلوقتي؟ طبعا السيراميك كله ترابه وعاوز يتغسل طبعا، وهيتغسل ان شاء الله، بس ما ينفعش نغسله يا حبايب قلبي لما نمسح الترابه اللي عليه كلها، لان السيراميك كله ترابه مكان الصاروخ ما كان شغال، واحنا بنركب وبنعدل بقى ايه في المطبخ. فطبعا لازم كل ده الاول نزعفه بالزعفه، وبعد كده ايه؟ نغسله غسله حلوه كده. هنغسله هو والتراب ده شغال عليه، هينشف وتحس برضه ان هو لسه مطرب والترابه ماسكه فيه، مش هنبقى مقتنعه بيه قوي يعني. بقى شوفوا انا بنعمل ايه دلوقتي. انا مش عليها بين السما والارض. هتقولي لي طب انت مش نشوف بقى. بصوا يا ولاد، بصوا حبه الميه بيخلوه زي القشطه. اول ما بينزل عليه الميه بيبقى جميل قوي، بيلمع كده وناعم وجميل. بصوا احنا غسلنا الجنب الناحيه الثانيه، نغسل الجنب ده بقى. الجنب ده اللي هو ايه؟ تحت الرخام. طبعا مكان الاسمنت، لان هو يعتبر الشغل كله كان في الجنب ده، فاسمنت هنا كتير قوي، فنغسله كده بالراحه حته حته بتاعكم، ونخلوه برده ايه؟ زي القشطه وزي الفل، زي الجنب التاني بالظبط. يعني الجنب التاني ما كانش فيه اسمنت ماسك يعني، بس ده فيه اسمنت ماسك، بس ايه؟ بيطلع معانا بصراحه يعني، بنعمله كده بالسكه بيطلع يعني. واحده واحده كده هيبقى معانا كله زي القشطه زي العسل. الميه بقى شوفوا بقى. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب حبايب قلبي، غسلنا بقى كل السيراميك، فاضل لنا ايه؟ فاضل لنا الشباك. انا عديت من البلكونه، غسلته من بره. على فكره الشباك ده بيفتح البلكونه مش بيفتح على الشارع. عشان ما ريحه المطبخ يا ولاد، والله مفيش احسن من النظافه. صح؟ انتوا معايا في الراي ده؟ مفيش احسن من النظافه. خلصنا بقى السيراميك كله الحمد لله بفضل رب العالمين. هنغسل بقى ايه؟ الرخامه. ما قلتلوش يا ولاد ايه رايكم في الرخامه؟ حلوه ولا ايه؟ بصراحه كان حود عاوز يجيبها سودا، اللي هي كسر الالماط دي، بس انا حابه اللون ده. اللون ده هادي كده وسيمبل وحلو، انا حابه اللون ده. فيه اسود برده وفيه رصاصي جميل يعني، وناعمه قوي يعني. الميه نازله جميله قوي قوي. يا ترى بقى اتنشطتي على الروتين الجامد ده؟ انا بتمنى تكوني اتنشطتي مني على الروتين الجامد ده، وتقومي بقى ايه؟ تتشقلبي في شقتك كده قبل ما يجي رمضان يا ولاد. يعني احنا ما بنشتغلوش الا في قبل رمضان ولا قبل العيد، لا طبعا احنا الحمد لله ربنا يدينا الصحه ويديكم الصحه كلكم يا رب.
تشقوها على طول، بس تكتبها لها فرحه بقى ان انت ترتبي وتنظفي قبل العيد او ترتبي وتنظفي قبل رمضان. ليه؟ حبايب قلبي بصوا بقى الجمال، بصوا النظافه يعني بصوا تحيا النظافه 10 مرات، لا 20 مره، مليون مره. بصوا المطبخ بيلمع بيلمع بيلمع. بصوا السيراميك بيبرق يا ولاد، بصوا بيبرق اهو. ايه رايكم؟ طبعا هتكتبوا لي بعد اذنكم ايه رايكم في الجمال ده، وبرضه تقولوا لي رايكم في الرخامه، ايه رايكم في الرخامه والتشطيبات والتجديدات اللي انا بنعملها في المطبخ وشغاله فيها لسه ما خلصتهاش. ايه رايكم؟ بصوا بيبرق اهو، حلو كده. ادي حاجه خلصنا منها. تعالوا بقى نكمل ايه بقيه الشقه. طبعا انا صبحت عليكم وانا متشعلقه بين السما والارض وانا بنغسل السيراميك. تعالوا بقى خلصنا السيراميك ونوريكم بقى ايه بقيه الدنيا. بصوا مش عايزه نقول لكم، لا مش عايزه نقول لكم ايه ده، انتوا هتشوفوا بعينيكم يا اولاد. بصوا كركبه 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 ما بعدها كركبه. ايه ده كله يا جدعان؟ مش عارف. اتفرجوا بقى، اتفرجوا وقولوا الله يعينك يا ام حوده على الجمال والدمار. بصوا ان شاء الله هنعمل فيديو حلو. طبعا احنا خلصنا السيراميك بس بنوريكم بقى ما بعد السيراميك. تمام، حطوا لايك بقى واشتركوا في القناه واتفرجوا على الروتين الجبار ده. اتفرجوا يلا يا حبايب قلبي. طبعا خلصنا المطبخ مع بعض وكنت وريتكم طبعا الكراكيب اللي انا محتبر فيها يا ولاد. كراكيب ايه دي؟ مش عارفه، مش كراكيب بقى. طلع المطبخ بيلم ياما واحنا مش حاسين ومش عارفين قيمه المطبخ ده يعتبر كنز الشقه او الجوهره بتاعت الشقه بصراحه، لان بيطلع لنا وصفات حلوه وبيلم لنا حاجات كتير. هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ الحاجات دي طبعا انا غسلتها مره واتنين، غسلتها وبعدين ركنتها ولقيتها اتطربت، غسلتها تاني. هنعمل ايه بقى؟ هندخلها المطبخ كل حاجه بقى ونحطها في مكانها، وهنرجع كل حاجه في مكانها، واللي هيطلع في الشقه اللي فوق اللي انا مش عايزاه نطلعه في الشقه اللي فوق وننزله في الشقه اللي تحت على حسب بقى. بس انا هنحاول بقى ان انا ايه نختصر حاجات يعني كده، اللي انا عايزاه نخليه واللي انا مش عايزاه هنزله ايه في الشقه اللي تحت. تمام. هتقولي لي يا ام هدى انت مبهدله نفسك، انت ما جبتيش حد يساعدك ليه؟ هقول لكم لا، انا معايا فعلا حد بيساعدني. انا معايا ام عبد، ربنا يخلي لها عبد يا رب ويديها الصحه. بس هي ما بتظهرش معايا ولا بصوتها ولا باي حاجه. هي حاليا في اللحظه دي هي مش معايا دلوقتي، هي راحت تودي المفتاح لجوزها. تمام. حتى لو هي معايا برضو انا مش هنظهرها لان هي دي رغبتها. وانا يا جماعه ما بنحبش ايه ناذي حد. لو شايف ان التصوير بالنسبه له اذى انا مش هنأذي حد. هي احيانا كانت بتمسك لي الكاميرا لحد انا ما ناخد الشوط اللي انا عايزاه او اللقطه اللي انا عايزاها، وبعد كده هي شغاله معايا ربنا يديها الصحه يا رب. بس هي معلش ولا هتطلع بصوتها ولا هتطلع بايديها ولا هتطلع باي حاجه. تمام. هي معايا مش هتطلع، هي معايا مش هتطلع. بس انا قلت حتى لو حد سأل انا جاوبت اهو. تمام. حطوا لايك بقى واشتركوا في القناه ويلا بينا بقى ايه نعذب لحالنا ونشوف دنيتنا ونرتب يومنا بقى اللي هو شغالين فيه من الصبح. هو كده تبقى عارف انا كمان شغال غساله يعني كله ايه شغل على كل سنه وانتم طيبين يا حبايب قلبي. خلاص هتروحي كده زي ما قلت لكم ما عادش وقت يا دوب بقى فاهميني. يلا بينا بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الحاجات دي انا بعملها دلوقتي في المطبخ بس ايه هنرتبها مع نفسي بقى واللي عايزه اخليها ايه يطلعوا فوق ينزل على حسب. تمام. فانا هنزل الحاجات دي ايه الشقه بتاعتي لو حد كده ولا هيبقى من الشعر على طول من ايه وربنا يوفق كل حال وكل حاجه حلوه قوي. الله ايه ماشي. الموضوع بتاعت عليه قوي في حاجات كده بتبقى حاجه انا مرتبطه بيها بنحبها مش لانها الماتيريال بتاعها عالي ولا الكلام ده، هي بتبقى معاها كده. فانا مصمم ان انا ما احطهاش يعني فانا صراحه هحاول ايه جبنا مرتبطه بيها يعني. طب ايه اللي فيها في حاجات زي ما قلت لكم اي حاجه مش بس مرتبطه بحاجات انا الماتيريال والموضه. انا اصلا خلق الله انا مش الناس بتستني وتستنى مش غلط. انا اصلا خلق الله في موضوع الترندات وموضوع الموضه. انا بحب البساطه، بحب الحاجه اللي هي سيمبل كده. تقول لي الناس اللي بيعملوها انا بحب الحاجه حتى لو موضوعها انتهت انا بحبها. طب انا هقول فاكرين دي كانت زحمه وكانت كراكيب وكانت ايه شلنا كل اللي فيها كل حاجه وديناها مكانها بس مش قوي لسه هيبقى فيه برضه نظام وترتيب تاني. طيب هنعمل ايه تاني بعد كده؟ بصراحه ام عبده شارت عليا شوره كده، تعالوا نشوفوها هتنفع ولا مش هتنفع وايه وخليكم معايا يمكن تنفع ويمكن ما تنفعش. تعالوا بقى نشوفها هتنفع ولا مش هتنفع. شوفوا بقى الشوره اللي ام عبده شارت فيها شارت عليا بيها. طبعا انتوا شايفين اكيد عرفتوا بيها في الشوره بقى. طب شارت عليكي ليه كده يا ام حوده؟ نقوله ايه؟ الله يسامحك الله يسامحك. بتضحكي بتضحكي هي قالت لي ايه؟ طب ما تقولي انت قلت لي ايه؟ لو انت جدعه قولي بقى انت قلت لي ايه؟ بتضحكي برضه. عارفه لو خايفاكي تزعلي مني كنت صورتك بس عشان ما تزعليش. هي شارت عليا بايه بقى يا ولاد يا حبايب قلبي يا محترمين؟ شارت عليا قالت اليومين دول يا المفروض يومين شغل وعند الناس كلها مش عندي كده، فنحاول نخلص لك حالك النهارده
عشان لو ما عرفتش يجيلك في خلال الايام اللي جايه ايه ما تزعليش مني. فقلت لها طب الحل، قالت لي النهارده ننجز على قد ما نقدر، يعني دي بالمره ايه تبقى كده شغاله غسل، قالت لي نغسلوها ايه بالمره ونخلص معاكي كل حاجه، حتى لو جبت لك الحاجات الخفيفه تبقى تشتغلي فيها ايه انت. فعلى العموم تشكري يا ماما، تشكري. طيب انا هنغسل الحته ديت على انت ما تكوني بس خدت كرامه الغسيل دي نشطيها ونكون انا خلصت دي وتنزل تمام. يلا يا اختي روحي. بتشاور المشابك فوق. بس هتفكر ان انا خرصه، ان انا بنكلم حد اخر والنبي ده بتتكلم وصوتها بربنت يا ولاد. بس هي ما تزعلش مني بقى، نصير في يوم كده ان شاء الله نغسلاها نصورها. حبايبي انا كده ايه خلصتها غسيل، غسلتها كلها وشطفتها، بس ما يمنعش برضه ان انا ايه اشطفها دول كمان كده عشان اكون معاها اكتر واحده، عشان لو في رقص ولا حاجه ثانيه بتسجل ولا اي حاجه اي عصام اللي احنا حاطينه ايه ما يبطلش فيها يعني. هي لازم انها زي القشطه. طبقها كده بقى واحده واحده، كل حته مشطوفه نستخدم من الشجار المساحه ونطبقها. انا كده بقى خلاص ومعاكم ايه نزلت من فوق اهيت. هتغسل بقى هي المشايات المفضلين. انا طبعا ما عنديش سجاد مش نضيف وما عنديش مشايات مش نضيفه الا هما كده بس، الموكيته دي والمشايتين بس، بيكون السجاد اللي عندي مغسول ونضيفه زي الفل هما دول بس. فانا كده خلصت دي بقى ومقطع تيجي بقى ايه نغسل المشايتين المفضلين ونطلع فوق بقى ايه الشط. اللي وصل معايا لحد هنا بقى يقول سجاده ويحط لايك، ممكن فضلا الله يسلم امرك. فتحت ام عبده. ام عبده ام عبده هي يا ولاد اهي طرحتها اهي. طلعت منك حاجه يا ام عبده برضه. اي حاجه طلعت منك يا ام عبده. احنا كده خلصنا بقى ايه الغسيل بتاع الفته والحاجات دي. الشايات كمان اهي بالمره. ام عبده بقى غسلت الدولت بقى. حبه هوا وحبه شمس هيتشكلوا زي القمر. بس انا الجو بقى له فتره حلوه الصراحه، شمس وهوا وجميل كده. بس النهارده كان ترابه صفرا. على فكره انا احتمال نلم الغسيل ده وناخده معايا ونبقى ننشره مره ثانيه عشان الترابه الصفرا دي مش احسن حاجه يعني. تمام. طيب يا ولاد انا معاكم الصبح وصلنا السيراميك سوا، روقنا سوا، غسلنا الحاجات دي سوا. الفيديو بصراحه كده اتملى قوي وهيطول وكده بيزعل من الفيديوهات زي ما انتم عارفين الفيديوهات اللي بتبقى طويله. هنقول لكم بقى من خلال موقعي هذا كل سنه وانتم طيبين. حطوا لايك بقى واشتركوا في القناه واستنوا الفيديوهات اللي جايه. احنا ابتدينا بقى ايه نوزع الطاقه، احنا كده كنا بنوزع الطاقه فهنوزعها بقى الايام اللي جايه بكثافه. ربنا يعود عليكم الايام بالخير والسلامه والسعاده وكل سنه وانتم طيبين والى اللقاء، مع السلامه.